اعطونا حقنا تاع البترول ومن بعد نتكلموا على حقنا في الانتخاب. حقنا راكم حالين به des comptes اللي في la Suisse. حقنا مديتوه لإليسا ومارادونا والشعب 62 وهو الطلاب. حقنا ويبرحوا به ولادكم في واشنطن وفي لندن وفي باريس. واليوم تجيو تضحكوا علينا، اليوم تجيو تضحكوا علينا ويقول لك يحيوا الشباب. اليوم تظهروا لنا بوجوه ملائكة وغدوه توليوا لنا عقلية ابليس. وزير في الدولة يسب في الشعب ما حاشا لا صغار ولا شياب. عيب عليك يا وزير، عيب عليك يا واحد الرخيص. حتى احنا ولاد الشعب ندافعوا على الشعب، ما محتاجين يدافع علينا لا رئيس حزب ولا نواب. هذوكم لاتين يبيعوا ويشريوا لاتين بالدولار وال devise. البلاد اللي ماتوا عليها الرجال ها هم مادينها للذر، دايرينها العاب، والشعب دايرينهم تحت رجليهم ويدحسوا فيه تدحيس. يا اللي راك رايح لهيه سول لنا على اللي ماتوا على الصدق والاخلاص، وصل لهم السلام، قول لهم من عند كل الجزائريين. سول لنا على بومدين وعميروش، سول لنا على السي الحواس، كلهم ولادكم اليوم راهم محقورين. كلهم اللي كانوا في الثورة متدرقين في المغرب اليوم راهم نصبوهم علينا رياس. كلهم اللي كانوا في الثورة متدرقين في المغرب اليوم راهم نصبوهم علينا رياس. عصابة جابوها تتحكم في الملايين، ولادهم واحد يهبط من الهامر الاخر يركب في المرسيدس، وحنا ما زالنا كيما خليتونا في 54. سولنا على بومدين، قول له يا بومدين صاحبك راه جاب autorisation من Val-de-Grâce، قول له راهم تحابوا هما واللي كنتوا البارح تسموهم المستعمرين. سولنا على بن بولعيد، قول له يا بن بولعيد صاحبك اللي حارب معاك وقلت له موت مرفوع الراس، قول له الحمد لله اليوم رانا مستقلين. قول له استقلينا وحكموا علينا حكام يسبوا فينا يوميا، يسبوا فينا يوميا ويرخصوا فينا ترخاص. حكموا علينا قوم ما عرفناهم لا كفار ولا مسلمين. قول له صاحبك راهم عطاو له خدمة عندهم، راه اليوم خدام عليهم كالناس، وكل عام يتفكروه بدون زيت وشكارة سميد ويدير عليهم la chaîne يومين. كل ولادهم يبنوا لهم في الشاطوات، وولادنا راهم يبنوا لهم في الحباس. تتكلم فيهم كلمة يطبقوا عليك كل القوانين. قول لهم البلاد اللي حررناها من واد الصومام وجبل وراس اليوم راهم مادينها للذر يلعبوا بيها، حاكمينها شيوخة بعقلية مراهقين. قول لهم البلاد راهم قسموها نصاص نصاص، نص كلاو هما والباقي كملوه للرقاصات وذوك اللي يسموهم هما فنانين. لكن يا حكامنا التاريخ باب وذهب ماهوش نحاس. التاريخ يدخلوه الرجال بالمواقف ما يدخلوهش المجرمين. غير البارح برك كنا خير أمة أخرجت للناس. شوف اليوم كيف صبحنا موتى يتحكموا في اللي راهم حيين. هذه من عند النذير بالهوشات وناس طيب حمام قرقور في خاطر شعب الجزائر من الآل الزاد، حتى باللي هذا وين زاد ويسقطوا الشكامين تاع النظام واحد واحد، باللي واقف باللي قاعد، وركز لنا على اللي راهو قاعد.